انطلاقا من قول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. هذا اللاعب رياض محرز، اللاعب الخلوق، اللاعب الأسطورة، ونحن مع الأسطورة كيف لا، وهو أول لاعب جاء بالكأس الإفريقية خارج الوطن. من بنى مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة، وهذه قلنا من باب الصدقات الجارية، فهذه صدقة جارية على والده رحمة الله عليه وهو بار بوالده، أو ولد صالح يدعو لأبيه وهو والد صالح يدعو لأبيه. فنحن نفتخر كسكان هذه القرية بهذا اللاعب الخلوق، هذا اللاعب الأسطورة، هذا اللاعب الذي شرف الجزائر، بل وشرف العرب، بل وشرف الإسلام. فالأسبوع الماضي رفع علم فلسطين، علم فلسطين باسمي وباسم سكان بني سنوس جميعا، كبيرا وصغيرا، نساء ورجالا. نبارك هذا المسجد وهو في على مأهوبة على أن يتم هذا المشروع. لم يبقى رمضان المبارك المقبل بإذن الله سنصلي فيه صلاة التراويح وصلاة الجماعة، فنحن نمتن لهذا اللاعب ونقدم له الشكر الجزيل. فضلوا هذا حق الشيخ علي. هذه شدوا اليوم. الله يبارك فيكم. وكذلك هذه. افتح شوية افتح شوية انظر شوية حمدي اشوف مليح حمدي. بارك الله فيكم، هذه هدية اللي عندنا، الله يخليها لكم. وهذا المسجد راكم تشوفوه راه قريب من يتمي ان شاء الله الرحمن الرحيم، باش الناس تصلي فيه. الحمد لله، الحمد لله الذي كتب على نفسه البقاء وكتب لسائر خلقه الفناء، فقال عز من قائل: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة. ما اجتمعنا في هذا المقام الكريم وفي هذا المجلس الكريم إلا على أن نترحم على فقيدنا محرز رحمة الله عليه، فما لنا في هذا المقام الكريم إلا أن نرفع أكف الضراعة إلى الله عز وجل وندعو له. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم يمن كتابه، اللهم يسر حسابه، اللهم ثقل ميزانه بالحسنات، اللهم ابدله دارا خيرا من داره، واهلا خيرا من اهله، وجيرانا خيرا من جيرانه، اللهم بيد وجهه يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، اللهم اتق رقابته ورقاب ابائنا وامهاتنا والمسلمين من النيران، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم جدد عليهم الرحمات، اللهم اسكنهم فسيح الجنات، اللهم اعف عنهم وعافهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين.